ما تعني انت شي، عيري بيك وحتى بي جماعة كلها مفروخ. ما عاجبني وياكم ادوخ، اختك العريضة تفوخ بس تسمع صوتي، وانت يا ابن الكلب اليوم تتمنى موتي. كزوم هالعشيرة اللي كلها تضرب شيرة، لا اصل ولا غيرة، شنو هالقواد المحيرة؟ عوفني عن هالسيرة، عوفني اكمل هالمسيرة. ضايج مني مو قاعد تقارن سنك بسني، اطلع لك اني جني. اثباتي هالمستوى مو مثل اسلوبك اللي كله هوى، شكو بيها احسن منك اني عمك، شيال همك تعرفني كل زين، مني رايح قول لي وين. قوم لا امد لك الخرطوم، فرحة امك ما راح تقوم. الولد شي مصروف حابس نفسه بهال room، انفصامه بهالشخصية، ويمكن دساتي عليه فعلا قوية. خلي روحك رياضية، شبيك خايف من اغنية؟ اني حالف كل مخالف ما يطلع ملبوس عليك، اني ادوس افصل حتى مصارينا قدام جماعته، اني اريده هنا وقتك هسه اجى اكبر واحد فيكم بكى، لا تخاف منه حتى شافني من بعيد اتكى على العمود، لابس لي هالجرود ايامه كلها سود، بالشارع يلعب عود. ارجع اهينا انيش اخذ سينا، انجار كل موشه بعد مقطع حمله حوشه، انهيار ودوشه استقبل هاي الموجه، مغولي رجل عودي يا قرد جوا باطل. انت صرت احبك لو البسك حتى طعم الندم، كن فرحان يا ابن سقط لو تشتغل يمي خدم، وياك قطع الرؤوس انتظر مني كابوس، فرق تشتغل جاسوس. قلبك الوضعية خطوة فعلا غبية، صعدت عندي العصبية، نجدكم جماعية واني وحدي بهالساحه، راح اخذ كل المساحة، الكبير كسرت جناحه، دفره ابن القصة غصبا ما عليك القصة، بوس لو دندل الديوس، كلمات تضرب رعيد يرخص اقف بعيد، سلوك عدوانية، اغنية ورا اغنية، اي واحد يتكلم نشميله خصاوية. لا تحكي يلا ايش بابرة انت تفش ادانات هاي لو دش، جاوبني يا جحش تسمع شي اكيد ان دم ما يفيد، قلت لك اقف بعيد اكثر من مرة يمكن.